حتى شي حد عندها قبول زوينه، عندها la taille، كل واحد و la taille ديالو، كل واحد والقبول ديالو، كل واحد ربي شنو عطاه. انا ما سوقي في حد وما كان غير من حد وما كنسوق لحد. اختي فاتي، الفضل كيرجع لسامي اللي تعرفتوا في اليوتيوب. اكيد بالله سبحانه وتعالى هو الاولاني، وساميه اكيد اكيد. الله وساميه فضل ليهم كبير بزاف، خصوصا اختي ساميه. اش كطيب؟ غندير شوية د الفريت، شوية د الفلفله ومطيشه مقليه. هذا هو غدانا اختي. كي جاكم الغدا؟ تربي بنت عندها 40 يوم، حتى حنا بغينا نربيو دري في عمره 16 عام. على سامية ماشي بحالك كدير بزاف د الافلام مع راجلها. حبيبتي شي سامي داكشي اللي كتبارطاجي معكم حقيقي. ودابا حاليا ملي كانت كتصوني عليا اختي سميه نايض الصداع بينها وبين راجلها، اقسم لكم بجلاله الله وربي فوق مني. دابا ملي كنت قلت لكم سميه كتصوني عليا راني جاوبتها، قالت لي راه نايضه الروينه. ما كاين لا افلام لا والو، داكشي اللي كتشوفوه هو الواقع. كذب عليكم. عرفتي شنو هو فيلم؟ فيلم واطولي فيها حبيبتي، هذاك هو فيلم. الفيلم بحال سامحيني فيه 5 سنين ولا ما عرفت 6 سنين، هذاك هو الفيلم. هما الفيلم ديال نهار يومين داك راه ماشي فيلم حبيبتي، ما عندك ما غتصوري منه. شحال كتخلصوا في الشهر تقريبا؟ فين عندك اختي انت المشكل؟ شحال كتخلصي انت في الشهر؟ علاش كتبقاو تدخلوا في خصوصية الناس؟ علاش غتسوليني هذا السؤال؟ شحال كتدخلوا في الشهر تقريبا؟ ماشي كتبت لكم اختي السلام عليكم، بغيت نسولك حبيبتي الا كان ممكن قولوا لي شحال كتخلصوا في الشهر؟ شحال كتخلصي في الشهر يوميا تقريبا؟ هما كي كتخلصيني انت ولا كيخلصني باك ولا كتخلصني امك؟ شحال انت كتخلصي؟ كون تمرقوا هاد الاسئلة راه ما كيسولوهمش بنادم، راه قلة الاداب هادي، راه قلة الاداب. اختي الا كان ممكن بغيت نسولك شحال كتشدوا في الشهر تقريبا؟ شحال كتشدوا في الشهر تقريبا؟ ياك ما كيخلصني باك. بركة من الافلام، حنا راه عاد غنمثلوا واحد الفيلم في دوزيم، وديك الساعة تفرجي مزيان مع راساتك. فاتي كنموت بالضحك معاك، مرحبا بك الزين. اجي اختي موتي بالضحك، ما كتبغيش الاكتئاب حبيبتي. كندير شوية الخل، شوفوا البنات، واحد الملحة زوينة وبنينه كتصايبها لنا مرت خالي. هاد الملحة هادي فيها الاعشاب المنسمه، عرفتي ملي كديريها مع الفريت هي كتجي شحال بنينه، ولا كديريها في المرقه ولا عرفتي يا البنات فيها الملحة الحية، فيها الزعتر، عرفتي فيها البنات واحد الرويحه زوينة هي اللي كندير في البطاطا، كتعطيني واحد البنه غزاله. ها انتم شوفوا ها. فين وصلتي مع بنت اختي؟ ما وصلت مع حد انا، مالي انا سوقي في بنادم. سلمي على امي عزيزه، سلمي عليك الخير والربح. البنات كبسوا بارطاجيو اللايف بالصحة والعافية. الله يحفظك الزين. شنو غادي ندير؟ نغسل الماء على البنات ولا نبدا نطيب؟ الفلفله الاولى، الفلفله الثانية، الفلفله الثالثة، الفلفله الرابعة. ايوا صافي نديرهم كاملين. نغسل البنات الماء على نبدا نطيب. بغينا المقالب، راه جاية المقالب حبيبتي، جاية المقالب، كوني هانيه. راه لحت فيديو في قناتي الزين، لحت فيديو دابا غادي نلوح فيديو في قناة امي، لحت فيديو، خليك معايا في اللايف تتسالي. طيبي عاد غسلي الماعن ياك، طيبي. لحت فيديو في قناتي دابا شوية غادي نلوح فيديو في قناة الوالدة. لا الماعن بزاف راه. فاتي جاوبي، نجاوبك اختي. الله يفرحك. واش كنت من امينه حبيبتي ليا وليكم، والكومونتيرات كيطلعوا بالزربه. طيبي وغسلي داكشي اللي داير. فاتي دوبي الفيلر، غندوبوها حبيبتي، غندوبو. كنا البشر، اكيد راه كنا البشر حبيبتي. واش قنوات ديالكم بثلاثة؟ بحالي انا، بحال الوالدة، بحال خوتي، حنا ما عندناش فرق بيناتنا، بحال بحال. خليكم معايا الزين. كثرينا الفيديوهات صاحبتي، راه لحت فيديو في قناتي، ولكن خليك ما تخرجيش تقليد عليك لا خرجت شي وحده. خليك معايا في ال live، غير غنسالي ال live غنلوح فيديو في قناتي على ما يطلع الاخر. عرفتي فيديوهات الموت ديال الضحك، الموت، الهربه الهربه هربه. انت غزاله بلا فلتر، الله يحفظك الزوينه، شكرا لك بزاف، شكرا لك. غدانا هانتي الغدا ديالنا الفلفله مطيشه les frites، صافي. هذا هو اختي، هذا هو عشاء، هذا هو غدانا. هضري على افلاطونه، ما نهضر حبيبتي على حتى شي حدا حبيبتي، وسمحي لي بزاف، ماشي سوقي، ما عندي اختي ما نقول، بدون تعليق، ندخل راسي في شي متاهه. لا ما اختي نسكت انا اختي، ما حنا ما لقيناش الخير حتى مع الناس اللي درنا فيهم الخير ودخلناهم لدارنا وكلاو طعامنا ولبسنا لهم حوايجنا، عاد نهضر في وحده انا اللي ما عمرني تلاقيت بها. فورمه الثلاجة الحمد لله، اللهم فورمه الثلاجة ولا فورمه عواد السوشي، فورمه عواد الثلاجة، فورمه الثلاجة نشدك نجلس عليك كيطير طير خنوتك للسقف. فورمه الثلاجة قلبها حنين وزوينه وفنه، واللي داز من حدا كيبقى داير فيها غير هاه، عيالات وبنات وغزاله، وعندي القبول رباني عطاه لي ربي. انت تقدر تكون عندك الفورمة ويقدر يكون عندك الجمال، ولكن خايبة، حتى واحد ما كيبغيك، ما يبغيك راجلك، ما تبغيك امك، ما تبغيك جارتك، ما تبغيك صحاباتك، zéro قبول. وتقيلي في المصحة التجميل، انت حيدي من هنا ولصقي هنا، حيدي من هنا ولصقي هنا، حيدي من هنا ولصقي هنا، وهاه تعياي ما تلصقي وتزيني، سبحان الله انت هي انت. بردي على راسك. لا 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 حبيبتي، انا متصالحه مع ذاتي حبيبتي، ما عندي علاش نبرد على راسي. شي الا بغيت نبرد على راسي الطيارة ديني نمشي نصيب، نمشي دابا نصيب، نمشي دابا نقاد فورمتي. انا ما بغيتش فابور، 0 درهم. عندك تكوني غلطه. فين كاينه في تماره؟ كاينه اختي انا في تماره، في تماره، في تماره. علاش كتسولي فين كاينه بالضبط؟ عزيزه عليا هاد البنت، الله يحفظك حبيبتي، غزاله وخيرها باين فيها. اكيد خيري باين فيا الحمد لله، كناكل اللي بغيت، كنشري اللي بغيت، اللي تشهيت الحمد لله، ما كنحرمش راسي انايا، نحرم راسي انايا سيري خليني ساكته. وباقي الزين ما سافرناش. نغسل دابا معكم المواعن، نقرا شوية التعاليق ونغسل معكم المواعن. علاش غتسافري؟ علاش غنسافر؟ حيت بغيتي. كتسكني مع امك؟ لا لا، ساكنة بوحديتي الزين. انا بغيت نبدل look وما بغاش يونس، كنت بغيت نصبغ شعري في الاحمر ما بغاش، كنت غنمشي للصالون، كنت غنمشي للصالون وما بغاش، قال لك صبغي في دارك، صافي وغنصبغ البنات في الدار. شريت الصباغه. فاتي كنموت عليك، كضحكيني الله يحفظك الزين، انا كنموت عليك. بغيت ناخذ produit ال gold، produit ال gold راه فيه برومو، اللي ما خداتش في هذا البرومو هزها الماء. واحد الدرجة مركز اثير تيدير لكم 2 بروموات في العام، واحد في البرد وواحد في الصيف، واحد في الاخر شهر 12 وواحد في شهر 8. عرفتي مهرسين في الثمن مدقدقين، ولكن راكي مضمونه تغلاضي تولي فورمتك زوينة. ما ديش على فورمه الثلاجة، الا كنتي ضعيفة كيزيدوا لك في المناطق الانثوية. عرفتي غزاله غزاله غزاله، وفيها برومو زوين اللي ما غتقدريش تستغني عليها، وما غاديش بهذا البرومو هذا يدوخ لك المشاعر. وراه غنحيد صاحبتي، غنحيدو غنحيدو، كوني هانيه. بغينا القصص، القصص حبيبتي راه كاينين في اليوتيوب، راه لحت لكم فيديو دابا وفيديو من هنا شوية غادي يتلاح. كتبي لينا النمرة اللي بغات تاخذ، راه برومو خطير غزال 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 واحد الدرجة ما تصوروش، اقسم بالله العلي العظيم. انا بعدا اللي غنقدر نقول لكم على ضمانتي، اي produit خديتيه، اي produit خديتيه على ضمانتي انا، اقسم بالله. اللي ربي يمسخني. الا كتغلاضي وكتزيدي في المناطق الانثويه، كتولي عندك الطاقة و l'énergie. غزال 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 غزال. شي وحده تكتب لي النمره، اللي بغاتو النمرة نعطيكم النمره: 07 02 05 74 38. شحال واصل الذهب دابا؟ دابا وصل حبيبتي 1000 درهم. ها هي النمره. لا حبيبتي، كتبتيها غلطه. 07 02 05 35 06 07 02 05 74. شوفوا الناس مع من مضاربين. كاين ديال فقر الدم الحاد، كاين.